يا الله، السلام عليكم اخواني، حياكم الله متابعين دراجات عدي ابو عسل. اخوان، ال NMAX ال 155 مثل ما واضحة هسه بالفيديو واللي قبلها، قلت لكم انه هاي اندفع عليها عربون. الدراجة ان شاء الله انباعت لاخونا عمار، وعمار اجى هسه يستلمها، وعمار راح يسولف، يعني قال اريد اشوفها غير شكل، فهسه هو اجى وشافها غير شكل. عمار، شنو رايك؟ وممنون منك وما تقصر وعاشت ايدك، والله كانت شكل وصارت شكل ثاني صراحه. عجبتك ان شاء الله؟ عايش ايدك على الشغل، رحم الله والبوليش والديك. والنظافة. الله يرزقك، لا full نظافه. بالعافية هذا عليك. الشيء ما ينحكي عليه. مهل بيها. ممنون. عمار، ترايك لاهلك للغزاليه، ما عجبتك ارجع واعطيك فلوسك والله الله وياك. يوديك. تقول لي لا والله انشرها، تصير مال عليك الدراجة بعد. تمام. خوش. الله عيني. يوديك. فهسه اطلع منها للغزاليه بيها، هم شوف سحبها وضعيتها، وانا خادمك ان شاء الله، انتظر تليفونك. يلا عيني، شغل شغلها، سمي بسم الله وشغل، شاف كل الخير بيها. يلا نزل stand، بالعافية عليكم، مهل بيها، شاف كل الخير بيها. اخوان، هاي ال NMAX انباعت ان شاء الله، جايتنا وجبة ان شاء الله، ما اعلن عليها، ان شاء الله اعلن عليها بعد ما اجهز ان شاء الله واشوفكم اياها. دا يوصلن هسه ان شاء الله، بالطريق جاياتنا، ان شاء الله اصور لكم اياهم، اصورهن اول باول. خادمكم ان شاء الله ابو عسل، اي استفسار تخابرونا على هاي الارقام وتامرونا امر ان شاء الله. NMAX ات انباعن، ماكو ولا وحده، اجت بهاي الوجبة ان شاء الله قطعتين لو قطعه. حياكم الله متابعين دراجات عدي ابو عسل.